مرحبا بكم في برنامج السلقلقي تحت المجهر. اليوم أتى لكم السلقلقي ياسر الخبيث بدليل مضحك جدا على الأئمة الاثني عشر. ومن أين؟ من القرآن الكريم. ما هو الدليل؟ انظروا إلى وهن وضعف دين الشيعة. الدليل: وإذ استسقى موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. 12 عينا أي دليل على الأئمة الاثني عشر. يقول أن موسى عليه السلام حينما أمره الله أن يضرب الحجر بعصاه فمسك العصا وضرب الحجر وقال: اللهم بحق محمد وآل محمد، فانفجر الحجر إلى 12 عينا، وهذا بعدد الأئمة، وهذا دليل لا يصدق به إلا المجانين. موسى عليه السلام كما في الرواية حينما أمره الله عز وجل أن يضرب بعصاه الحجر أخذ عصاه وضرب على الحجر، قال: يا الله بحق محمد وآل محمد، وضرب على الحجر قال: يا الله بحق محمد وآل محمد، وضرب. اللهم صل على محمد وآل محمد. فبعد ما ضرب باسم محمد وآل محمد صار 12 شنو؟ عينا بعدد الأئمة الاثني عشر صلوات الله عليه. ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله، ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.